فاعترفوا بذنبهم فسوقوا صحاب السعير إن الذين اختاروا التوحيد لهم مغفرة وأجر كبير وأسلموا قولكم أن التعريفكم إنه عليكم بصلاة الصدور على آيات خلق التي في الغدير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في أجلها وكلوا من أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فالآخرة تمولا أأمنتم من في السماء أن يرسل عليهم حاصبا فستعلمون كيف يزيد ولقد استوعب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أفلم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبلن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بصير بصير أمن هذا الكبير رجل جنة ينصركم من دون الصالحين الكافرون إلا عزيزون أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل مجدوه في وصفه ورسوله عفا من أن يصيب سبا على فتحه من يمشي سبيلا على صراط مستقيم فهو الذي أنزل وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون فيقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن أحيا من عاد ومن يزيد الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فتدعون هو في ضلال قل أرأيتم إن أصبح ماءكم غورا ومن يأتيكم بماء بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم والسور وأنا بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لرسول أمين فستبصر ويبصرني بأيكم المسلم إن ربك هو أعلم بمن ضل سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع الذين يبصرون في الخلق والإله ولا تطع كل خلاف الذين في معلم السائل لا تطع كل عباد ذلك سميع عليم لا تطلع عليه آياتنا الأولين فما تجد على الخرطوم إلا فليس كما بلغنا أصحاب الجنة إلا السبيل يسرونها مصبحين ولا يستسرون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمين فأصبحت كالسرير فتنادوا مصبحين أنبغوا على حسب الذين كنتم صادقين فانطلقوا تخافون ألا يدخلن عليكم مسكين وغدوا على